عليكم، مرحبا بكم في قناتكم دوريا كويزين. اليوم حبيت ندير لكم كيكه بالموز بطريقه اقتصاديه، ان شاء الله تقدروا كامل ديروها. واش عندنا هنايا؟ عندنا حبه موز هكذا، عندنا حبتين بيض، عندنا 70 غرام سكر، عندنا 50 غرام زبده ذايبه، عندنا ان بود ياغورت. نعاود نولي لهاد المقادير الاولى. انا هنايا كيفاش درت بالكيل باش تقدروا كامل ديروها. كيلة بيض، كيلة سكر، ونص كيلة زبده. واللي عنده الميزان يدير بالميزان. 70 غرام سكر بني، هنايا درت عفوا سكر بني، 2 حبات بيض، و50 غرام زبده ذايبه. نكملوا المقادير. عندنا ملح، عندنا كيس سكر فاني، عندنا نصف ملعقه صغيره بيكربونات الصودا، وعندنا ملعقه صغيره خميره كيميائيه. فوالا، عندنا رشه ملح، وعندنا 100 غرام فرينه. هذا واش عندنا في لي زانغريديون. نبداو في تحضير الوصفه تاعنا. نخلطوا السكر البني. اللي ما عندوش السكر البني يقدر يعوضه بالسكر عادي. ندير سكر فاني، واللي ما عندوش السكر فاني يدير لا فاني عادي. نطلع هاد لي زانغريديون. هنا بعد ما ضربت البيض تاعي مع السكر، نزيد لو بود ياغورت فيه 90 غرام. هذا الياغورت ذوق موز. نزيد الزبده الذائبه 50 غرام ولا نصف كيلو. تقدروا تضاعفوا المقادير على حسب حجم المول تاعكم اللي تحبوا ديروه. نحي هذا الكوتي. نفتح حبة الموز هكذا، نجيب فرشات نكرازيها هكذا، نعبزها هكذا. هنا الا ضاعفتوا كمية البيض وحبيتوا تكبروا الكيكه تاعكم، زيدوا ضاعفوا كمية الموز. فدير ديروا 2 حبات موز عوضا عن حبة وحده برك. فوالا هكذا. نعاود نجيب الريسيبيون تاعنا، نديرو فيه الموز تاعنا، ونكملو نضربو. نضيف ملعقه صغيره بيكربونات، نصف ملعقه صغيره بيكربونات الصودا هكذا. ونزيد نصف ملعقه صغيره خميره الحلوى. خميره الحلوى تقدروا تروحوا حتى الملعقه. انا هنا درت بخاسك ملعقه صغيره. نزيد 100 غرام فرينه. هنا ثاني كي تضاعفوا الكميه تولي 200 غرام فرينه. فوالا، نزيد رشه الملح، نكمل نضرب. فوالا، نجيب هكذا امول صغير،
نفرغ الخليط تاعي لداخل، نشعل الفرن على 180 درجة نسخنو. رائحة طيبة راهي تجي من الكيكة هذه. انا راني مسخنه الفرن على 180 درجة كما قلت لكم. دوك نديرها طيب دائما بواسطة ان كوردون ولا موس نعرفو بلي طابت. هنا من جهة اخرى لو طون الكاطو تاعنا راه يطيب. عندنا هنايا كيلو بودرة الشونتيي، ندير لها نصف كيلو حليب بارد، نبدا نطلعهم ونضيف علبة ياغورت. نسيت نجيب حبة موز اخرى، وهذا يبقى هذه المرحلة اختيارية. تقدروا تكتفوا بهذه الخلطة الاولى اللي فيها لا كريم شونتيي لا بودر شونتيي والبود ياغورت ذوق موز والحليب. هكذا تحصلوا على هذا الكريمه. تقدروا توقفوا هنايا. انا نزيد لها نصف حبه موز واحده اخرى، ونصف الاخر نزين به من الفوق. باش يعطي لها ذوق شباب الكريمه تاعنا. نكمل نضربهم ونزيد لها رشه عسل القارص، هكذا رشه خفيفه برك باش نحافظوا على اللون الابيض الكريمه تاعنا. بهذه الطريقه تحصلنا الكريمه اللي نزينوا بها الكاطو تاعنا. حنا هنا كي نخرجوا الكاطو تاعنا نخلوه حتى يبرد تماما باش نديروا لا كريم هذه، باسكو لو كان نديروا لا كريم هذه فوق الكاطو هو سخون تذوب الكريمه هذه. فوالا فوالا الكاطو تاعنا بعد ما برد. دوك ندير له لاموس اللي حضرناها مع بعض. تقدروا ديروها دون زين بوش هادوي، ديروها على شكل ازهار. انا نديرها هكذا مباشره. انا هذا لاموس درتها داخل الثلاجه باش تمسكت. ندير هكذا حبات موس لداخل. هذه التحليه تستبنوها وتحسوا فيها بنكهه الموز. ندير شويه ناباج من الفوق. هنا الناباج هذا شريته. ونزيد شويه صلصه الكراميل، هذه تاني شريتها. نتوما تقدروا تحضروها في البيت. التزيين يبقى اختياري، كل واحد على حسب الذوق تاعو. تقدروا ثاني تستغناو كاريمون على هذه الصلصه، على هذا لاموس، وديروا لها من الفوق ديريكتومون لا كونفيتور ولا واش عندكم في الدار. نقطع لكم قطعه من هذا الكاطو تشوفوه. فوالا شوفوا كيفاش يجي القوام تاعو.
شوفوا الشكل تاعو تاني شباب. فوالا هذه هي التحليه تاعنا لنهار اليوم، ان شاء الله تعجبكم. جربوها العائله تاعكم بنكهه الموز، بنينه فريمون بنينه. هكذا نتلاقاو في وصفات اخرى، ما تنسونيش وما تبخلوش عليا بلي لايك تاعكم ولابونمون في القناه بالنسبه للمشاهدين الجدد للقناه، وكذلك لي كومونتير تاعكم وتشجيعاتكم. يعطيكم الصحه. هكذا نتلاقاو في وصفات اخرى ان شاء الله. الى اللقاء.